بحالي بحالكم، فقت مع الصباح لقيت راسي نائب رئيس مركز للمصاحبه القانونية اللي الرئيس ديالو معتقل. في الحقيقة شحال من واحد كيتساءل كيقول لك سكتي ولا صمتي ولا شي حاجه. طبعا راه الصمت هنايا ماشي تواطؤ ولا خوف ولا اي حاجه، لانه كما كنقولوا بالدارجه، اللي ما فكرش العجينة راه ما كيخاف، واللي ما دار شي حاجة راه ما عنده علاش يخاف. حنا ما تكلمناش في الاول احتراما لسريه التحقيق، ولان الملف معروض على القضاء، ولكن ملي تولي سميتك كدور وهذا كيهضر وهذا كيهضر، هنا لابد من وقفه ولا بد من توضيح. اللي بغيت نقول هو على انه هذا المركز المتحدث عنه اللي انا نائب الرئيس ديالو لا علاقة لي به، لا من بعيد ولا من قريب. ما عمري كنت فيه، ما عمري حضرت الاجتماع ديالو، ما عمري حضرت تجديد الفروع ولا غيره، سواء في الجنوب او في الشمال او في الوسط. ما عمري وقعت ورقه، ما عمري حضرت نشاط، يعني بالعربية تعربت لا علاقة لي به، لا من بعيد ولا من قريب. وبغيت نقول ايضا ونأكد على انه الاسم ديالي اليوماتيه ديالي انا، وعود لهم قلت انا ما بقاش ملك ديالي انا، هذا الاسم راه ملك ديال الناس كاملة، واي واحد كيلقى نوع من المصداقية او نوع من السمعة مزيانه كيحاول يحط الاسم ديالي. ولا استغرب انه في يوم من الايام تلقى الاسم ديالك، ولا دابا كاين الاسم ديالك في مجموعة من الحوايج انا ما جايبش الاخبار ديالها. اللي بغيت نقول ونأكد على انه وكنقول هذا المركز راه لا علاقة لي به، لا من بعيد ولا من قريب، ولم نحضر له اي نشاط، ولم اوقع على اي ورقة، ولم اجدد فروعه ولا هياكله، يعني انا بعيد منه كل البعد تماما. وحتى هاد بعض الاساتذة الجامعيين الموجودين تما، وانا كنشهد شهادة للتاريخ وللحق، واحد الاستاذة معنا في كليه الحقوق ترأست في واحد الفترة الجهة ديال مراكش اسفي وجمدت عضويتها نهائيا عندما ربما تبين لها ان المركز قد حاد عن السكة الحقيقية. وهذه استاذه من احسن الاساتذة داخل الكلية، يشهد لها بالكفاءه والنزاهة، ويشهد لها بالطيبه، ويشهد لها بالكفاءه العلمية. وكنقولها باش كندافع انا على راسي، كندافع على مجموعة من الاساتذة، ما انا راني ما عمري حضرته، وكنقولها وكنأكدها ولا علاقة لي به. اما ما يتعلق بالمناقشات اللي كتجبد الصور ديالي فيه من المناقشة العلمية، كنقول لكم انا التخصص ديالي العلوم الجنائية، او على الاقل ادير ماستر للعلوم الجنائية والامنية، ويطلب منا في مجموعة من الكليات داخل المغرب ان نناقش مجموعة من الرسائل والاطروحات، وكتوجه لنا رسالة من العماده وكنمشوا وكنناقشوا. هنا لا يعني على انه نحن كنناقشوا مع شخص متهم او مشبوه او نحن منا مطالعين على الحقائق ديالو، يعني على ان بحاله ولا خدينا الصور. هذا الشيء هذا راه ما كاين منه حتى شي حاجة، هذا داخل في صميم العمل ديالنا كأساتذة جامعيين. وناقشنا مجموعة من الأطاريح في مجموعة من الكليات في المغرب، هنا في مراكش، في طنجة، في أكادير، في غيرها من المدن المغربية، وسنناقش. الخطير في الأمر اليوماتية هو على أنه مستقبلا ملي يتعيط لنا شي عميد ولا عيط لنا شي زميل أستاذ جامعي، فخاصنا نديروا بحث أمني عليه، نشوفوا واش عنده ولا ما عنده، داير ولا ما داير، باش نمشوا له. خطورة كاينة هنايا يجب ألا نعمم، كنقولها وكنكررها. وتواجد حد في الصورة مع هذا الشخص هذا المعتقل على ذمة التحقيق، واللي حنا كندينو كأساتذة جامعيين التصرفات اللي قام بها على مدار السنوات ديالو، كندينوها وكنعتبرها مس بالجامعة ومس بحرمة الأستاذ الجامعي ومس بالسمعة ديالنا كاملين كجامعيين. ولكن كنرجع وكنقول على أنه هذا راه ما كيمثلش جميع الأساتذة الجامعيين، وكل شيء متعلقة بكراهة. أنا عبد الرحيم بوعيدة، حاسبوني على ما أدير. أنا أدير هذا الماستر لمدة 13 سنة، يسمى ماستر العلوم الجنائية والأمنية، ولكم أن تسألوا الأفواج التي تخرجت من هذا الماستر والتي تتبوأ اليوم مكانة كبيرة في جميع المؤسسات ديال البلاد ديالنا، وتسولوا الطلبة ديال الدكتوراه اللي أنا شرفت عليهم على مدار سنوات طويلة الحمد لله، واليوم أيضا في مراكز المسؤولية. هذا ما تحمل وزره وهذا ما أتحمل مسؤوليته. وكلية الحقوق بمراكش وجميع الجامعات في المغربية تعرف الاسم ديالي، ولكم أن تقوموا بحملة استقصائية وتسولوا الطلبة اللي تخرجوا اللي قراوا عندي في الإجازة والماستر اللي كنشرف عليهم في الدكتوراه. أتحمل هذه المسؤولية هذه. أما كوني في الصورة مع هذا ولا في مركز مع هذا، أقحمني في مركز أو في كتاب لا علاقة لي به، لا من بعيد ولا من قريب، وليس تخصصي، فهذا ما لا أطيقه ولا أتحمله، وكنقولها وأنه من بريء. كنبقاو كنقول على أنه احنا عارفين راسنا دائما سنجد نفسنا في قلب نوع من التشهير ولا نوع من البحث عن الاسم ديالك فاش يتوظف شي حاجه، لانه نحن كنتكلموا، حنا كنفضحوا مظاهر الفساد داخل هذه البلاد هذه، وكنقولوا مكامن الخلل فين كاين، وكان دائما كنتظروا بحال هاد الضربات هذه. وجاتنا هاد الضربات، جاتنا ايام كنا رؤساء جهات وبالبندي العريض في صفحات جرائد ديالنا للاسف الشديد، يعني مغربيه، عبد الرحيم رئيس جهة يتورط في بيع شواهد الماستر والدكتوراه. وانا ذاك جات لجنة تحقيق وفتشات وراه ما لقات حتى شي حاجة وما غتلقى حتى شي حاجه. عبد الرحيم بوعيده معروف الاسم ديالو، معروف السمعة ديالو، اسالوا طلبته في المغرب كله، ولا لقيت حاله واحدة انا مستعد ان اقدم استقالتي، ليس من الجامعة بل من السياسة بل من كل شيء. باش نكونوا واضحين كنقولوها بالحسانيه، راه اللي ما فكرشو العظام ما يرادس، وليد اللي ما يمد السماء راه ما كتغراها التراب، واللي ما فكرشو العجينة راه ما كيخاف نهائيا. حنا راه واضحين، ولا عندنا جوج شخصيات مزدوجه، هذه زوينة وهذه نقية. لو بغينا الفلوس وبغينا المال رانا درنا السياسة وكنا في قلب السياسه، ولو بغينا الفلوس رانا في السياسة ومزلنا في السياسة. حنا ما بغينا والو، حنا بغينا البلاد ديالنا تقدم، بغينا نساهموا في بناء البلاد ديالنا. l'objectif ديالنا ماشي نسرقوا، ماشي نقلبوا المال العام، ماشي نديروا شي حاجة خارجه على القانون. وراه كل شيء كيعرفنا، واللي عنده شي حاجة يخرجها لنا. والله يجازيكم خير، بقاو تحروا الحقيقة ولا تعمموا. جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. تحياتي لكم والسلام عليكم.